مساء الخير، كل عام وانتم بألف خير، تحقيق الأماني وعساكم يا رب من عوادة. اليوم أول يوم إلي على ال YouTube channel مالتي، القناة اللي سويتها حتى أقدم لكم كل شيء حلو وكل شيء نصائح إن شاء الله تستفادوا منها. أعرفكم نفسي ببداية، اللي ما يعرفني أني نور العزاوي واللي معروفة بنمنمة. عندي page على الفيسبوك وعندي حسابي على الانستغرام، حتشوفوها همين راح ينزل لكم جوا. بالبداية سويت الفيسبوك مالتي بسنة 2014، حبيت أقدم بيه نصائح الميك اب بصورة مبسطة، حبيت أبين بيه طريقة استخدام مواد التجميل بصورة صحيحة، لأن كثير من البنات يشترون مواد تجميل ويستخدموها بصورة خطأ فتطلع لهم نتيجة خاطئة. والحمد لله لاقت إعجابكم وزاد تفاعلكم وزاد دعمكم إلي، وصلت بهاي المكان اللي أنا بيها بسبب تفاعلكم ودعمكم إلي المتواصل، فأني كلش مشكورة وأكيد ممنونة لكم. بالبداية نرجع على ال page، قدمت أشياء بسيطة لاقت إحسانكم وإعجابكم. بعدين سنة 2016 سوينا الرموش مالتي فبالتعاون مع شركة تركواز، فكانت انطلاقة جدا حلوة وكان تعاون جدا جميل. بدينا بسنة 2016 والحمد لله هي بال top حاليا بالعراق. فقررت أسوي هاي القناة حتى أقدم لكم كل شيء جديد، نصائح، ماسكات شعر، ماسكات بشرة، بالإضافة إلى تقنيات جديدة بفضل لأنه شاركت بعدة workshops اللي بدبي بأستاذ فادي قطاية وكذلك مع أستاذ داني بالأكاديمية اللبنانية، فحبيت أنقل لكم تجربتي عن التكنيك المعين للميك اب. حنجيب موديل ونمكيجها، راح أقدم لكم نصائح، راح أسوي هواية أشياء إن شاء الله تستفادون منها. فأني مشكورة لكم وشكرا لدعمكم أكيد، وإذا حبيتوا تشوفون كل شيء جديد راح ينزل على هذا القناة لا تنسون ال subscribe، و bye bye، أشوفكم إن شاء الله الأسبوع اللي جاي.